ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهاردة من اكتر طرق السمك اللذيذة الصيادية، مع رز السمك اللذيذ المميز اللي لونه بني زي المطاعم وكمان احلى 100 مرة. بس قبل ما نبدأ اشتركوا في القناة ولايك وشير عشان يوصل لأكبر عدد. يلا بينا بقى نبدأ الوصفة. اول حاجة هنعملها هنعمل تتبيلة السمك. هنعوز نص كوباية توم مفروم مع الملح والفلفل والبهارات اللي هي زنجبيل وبابريكا وكمون وبهارات سمك، وهنضيف هنا ربع كوباية خل وكمان ربع كوباية زيت زيتون. نضيف معلقة صلصة كبيرة ونقلبهم لغاية ما المكونات تندمج مع بعض ويكون لنا الخليط اللي هنتبل بيه السمك. هي نوعية السمك مش هتفرق كتير، المهم النوع اللي انتوا بتحبوه في القلي، خاصة البلطي. انا هنا جبت سمك شبيه البلطي، جبت حوالي 1.5 كيلو، ودلوقتي بعمل منه السمكتين اللي قدامكم دلوقتي قطعتهم من الناحيتين من الجنبين بالشكل ده علشان تدخل فيها التتبيلة وتبقى الطعم ألذ. جبت الخليط اللي عملناه دلوقتي بالفرشة دهناه من بره وجوه والفتحات اللي عملناها ونسيب 3 ساعات في التلاجة. عقبال ما يتبل السمك هنعمل الرز اللي هو رز الصيادية البني بمكوناته اللذيذة. هنحط حوالي ربع كوباية زيت او 4 ملاعق زيت كبار، ونجيب بصل مفروم طبعا هنكون عصرينه من المية بتاعته ونحمرهم كويس على النار، ونجيب معلقة توم كبير ومفرومة ونحطها. هنجيب دلوقتي الفلفل عندنا الالوان هنقطعهم كويس ونحطهم كمان فوق الرز. انا هنا بخلي البصلة تتكرمل بزيادة عشان تدي اللون البني للرز، وبعد كده ننزل عليه بالفلفل الالوان اللي قطعناه، ونكون غاسلين الرز لغاية ما يكون لون المية شفافة. انا هنا استخدمت 3 كوب رز بسمتي وهنضيف له نفس البهارات السمك وتتبيلة السمك بالظبط. هنقلب كويس، هضيف الملح والفلفل واحط لومي وورق لورا. عندنا بقى هنا بهارات السمك نقلبها ونحطها، حطيت اللومي اللي هو الليمون المجفف واللورا. هنا تتبيلة السمك اخدت منها معلقة وضفت عليها صلصة مع مية البصل اللي صفيتها من قبل ما احمر الرز، دي بتدي طعم جميل جدا للرز. بنضيف المية لغاية ما تغطي الرز، يعني عقلة كده، وبعدين نغطيه لمدة نص ساعة ما يستوي. هنعمل طبق الطحينة، طحينة الصيادية. هنحط هنا الطحينة الكمية اللي احنا عايزينها ونجيب عليها مية، طبعا المية بتخليها تفتح مع الخل والملح، وهنحط برضو شوية من البهارات بتاعتنا على الطحينة هتدينا طعم مميز جدا. ومعانا نص معلقة توم مفروم، نقلبهم كويس لغاية ما تتعمل الطحينة وتبقى لونها أبيض عشان نقدمها مع الصيادية بتاعتنا. آخر حاجة بقى هنعملها السمك علشان يطلع السمك سخن ومحتفظ بالقرمشة بتاعته. هنحط زيت على النار وهنجيب الدقيق نحط له ملح وفلفل وشوية بهارات، هنحط له كمون وبابريكا ونقلي السمك بتاعنا. بس اهم حاجة يكون الزيت غزير وسخن علشان يطلع السمك مقرمش من بره وطري من جوه.
عشان المعادلة دي تتعمل معانا تبقى صح. بس كده الزيت سخن، نزلت فيه السمك بالشكل ده. دي كمان كده نزلها جنبها ونحمرها من على الجنبين. بعد ما اتحمرت قلبتها. شايفين السمك طلع لونه جميل جدا وكمان مقرمش وريحته تحفة. هطلعهم دلوقتي على الصفاية دي عشان يصفي الزيت بتاعه. وده شكله مقرمش من بره وطري من جوه. هقدمه هو سخن علشان يفضل محتفظ بالسخونية بتاعته وفي نفس الوقت يكون مقرمش. أخيرا سلطة الطماطم مع الصيادية. ونغرف الطبق بتاعنا. حطينا البقدونس وبعدين حطينا الخس وهنرص عليهم الطماطم. وكنت حاطة المكونات بتاعة التتبيلة بتاعة السمك، حطها كده بالمنظر ده مع الجزر. حطيتها دلوقتي على الطماطم وده بالهنا والشفا الطبق بتاع الطماطم. الرز بتاعنا استوى، هنغرفه بقى ونشوف شكل الطبق بتاعنا عامل ازاي. هعرف الرز دلوقتي بقى طبعا عشان تشوفوا شكله. الرز بجد شكله تحفة، يتاكل حتى كمان لوحده كده، بجد طعمه جميل جدا. لازم تجربوه بالطريقة دي. وبعدين حطيت عليه السمك والرز بني وعليه كمان الفلفل الالوان مديله الشكل وطعم خطير. حطيت الطحينة بالشكل ده. انتوا تقدروا تقدموها بالشكل اللي انتوا عايزينه. والسمك تحفة مش ناشف خالص، وكمان السمك مقرمش من بره وطري من جوه. لازم تجربوه بالطريقة دي، يعني جميل جدا جدا، مش زي ما بيجيب مثلا في المحلات بيبقى ناشف وكده، لأ. هنا حققنا معادلة 2 في 1، اللي هو يكون مقرمش من بره ومن جوه طري، وكل البهارات والكلام ده كله انتوا حاسين بطعمه، يعني تحفة بجد جدا. وزي ما قلت لكم ان الرز فعلا بجد يتاكل لوحده. رز بني جميل والسمك تحفة. يعني لو عجبكم الفيديو لايك وشير، وما تنسوش التعليقات. احب ان انا اعرف رأيكم في الكومنتات تحت. والى اللقاء، باي باي.